جمعت كل شجاعتي ومسكت موبايلي ونورته بكشاف ومشيت ناحية الحمام. في الأول ما شفتش حاجة، بس فجأة كأن حاجة وقفت قدام ضوء الكشاف. بسرعة رجعت لورا ولسه هجري، بس فجأة حسيت زي إيد من العظم وكانت باردة جدا لفت على رقبتي، وحسيت إن نفسي بيروح. ازيكم يا أحلى متابعين في الدنيا، جاية لكم النهاردة بقصة جديدة. بس قبل ما نبدأ، لو دي أول مرة تشوفونا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم الفيديوهات الجديدة أول بأول، واعملوا لايك للقصة عشان توصل لأكبر عدد منهم. ويلا بينا نبدأ. كان يوم الجو فيه برد جدا، بس كنت عايزة أتدرب شوية. بس اللي مكنتش أعرفه إن يادوب هعرف أهرب بحياتي من الجيم ده. وأنا بتدرب النور قطع فجأة، بصيت على موبايلي ولقيت إشعار تحذير من عاصفة ثلجية. اتضايقت جدا، بس قررت إني هرجع البيت، وكنت فاكر إني هقدر أمشي في العاصفة. مسكت شنطتي ومشيت ناحية الباب، بس قررت أقف عند الشباك أتفرج على الجو. ما كانش فيه أي حاجة واضحة، والتلج اتجمع على الشباك. فقررت أرجع تاني عند الآلات، وقلت هكمل تدريب لحد ما الدنيا تهدى شوية. ولسه كنت هبدأ أقعد وأتمرن، سمعت كأن حد بيخبط على الشباك. افتكرت إن ممكن يكون التلج بيخبط في الشباك، وده كان منطقي. لفيت أبص، بس الدنيا كانت ضلمة جدا وما كنتش شايف كويس. فقربت شوية من الشباك وترعبت من المنظر اللي شفته. وشه كان قدامي بالظبط وبيبص عليا. كان مخلوق غريب وعنده وش اسود، وكل اللي كان باين عينيه البيضة المنورة، وعنده قرون طويلة جدا في كذا اتجاه. رجعت لورا من الصدمة، قلت له انت مين؟ بس المخلوق ده ما اتحركش ولا عمل اي رد فعل، وفضل باصص عليا. رجعت لورا، بس اتكعبلت في الاوزان اللي على الارض واتخبطت راسي. اما وقعت غمضت عيني، واما فتحتها ما كانش المخلوق ده موجود، بس التلج كان لسه بينزل بره وما كانش فيه حاجة. عشان كده فكرت ان انا بتخيل كل اللي حصل. بس سمعت بعدها دوشة تاني، بس المرة دي كان الصوت جاي من جوه الجيم. فضل قلبي يدق بسرعة وما كنتش قادر اتنفس من الرعب. في حد معايا هنا؟ ممكن ترد عليا؟ بس مفيش حد رد عليا، بس الصوت لسه موجود. حسيت بالعرق الساقع في كل جسمي ومشيت بالراحة ناحية الصوت، وواضح انه كان جاي من جوه الحمام. جمعت كل شجاعتي ومسكت موبايلي ونورته بكشاف ومشيت ناحية الحمام. في الأول ما شفتش حاجة، بس فجأة كأن حاجة وقفت قدام ضوء الكشاف، بس ما كانش فيه حاجة ظاهرة قدامي. بسرعة رجعت لورا ولسه هجري، بس فجأة حسيت زي إيد من العظم وكانت باردة جدا لفت على رقبتي، وحسيت إن نفسي بيروح. قلت له انت عايز مني ايه؟ ابعد عني. ولقيت المخلوق ده واقف قدامه وعينه لسه بتلمع وشكله كان مخيف جدا. بدأت أضربه برجلي جامد وهو ماسك رقبتي، لحد ما أخيرا قدرت أفك نفسي وجريت. موبايلي وقع ساعتها بس ما اهتمتش. جريت في الضلمة لحد ما لقيت كرسي آلة الجيم واستخبيت وراه، وكنت لسه سامع صوت الخبط. حطيت ايدي على بقي عشان ما طلعش أي صوت، وفجأة كان في صمت وسمعت صوت باب الجيم بيتفتح. مساء الخير، في حد هنا؟ أنا شفت عربية موجودة بره. مساء النور، أرجوك ساعدني، في شخص أو حاجة معايا هنا. طلعت من ورا آلة الجيم وجريت على الظابط، وقال لي طيب بالراحة، تعالى وصلك البيت. هو الجو وقف كل حاجة، تعالى معايا في العربية وهرجعك البيت كويس. قلت له تمام، شكرا جدا. وركبت أنا والظابط في العربية وبدأ يسوق العربية. واحنا ماشيين بدأ يتكلم معايا وسألني ايه بقى اللي انت شفته هناك وخلاك خايف كده؟ قلت له مش عارف، كان حاجة غريبة جدا، متأكد انه مش انسان ابدا. قال لي شكلك اكيد كنت سكران صح؟ قلت له يا ريت، بس للأسف ده كان حقيقي. سكتنا شوية وبعدين اتكلم الضابط تاني وقال ايا كان انا متأكد انك في امان دلوقتي، حاول تستريح لحد ما نوصل البيت وكل حاجة هتكون كويسة. قلت له ايوه شكرا جدا. وبصيت تاني من الشباك وقعدت اتفرج على التلج اللي كان بينزل على العربية من كل حتة. الدنيا كانت ضلمة جدا بره، كنت شايف بالعافية انعكاسي جوه العربية. وفجأة شفت ما كانش فيه ضابط قاعد جنبي، بس كان فيه مخلوق عينه بيضة باصص قدامه ومش بيغمض عينه حتى. صرخت وفتحت الباب ونطيت من العربية على التلج. ابعد عني بقى أرجوك. جريت في العاصفة الثلجية لحد ما لقيت نور على الطريق. قعدت أشاور للعربية عشان تقف، وكانت العربية لسه بعيد، وأنا كنت بتجمد من البرد ومش حاسس برجلي، بس حسيت بسعادة ما تتوصفش أما العربية بدأت تبطأ عشان تقف. وأتمنى ما يكونش المخلوق ده تاني. تفتكروا هيكون فعلا هو المخلوق ده تاني ولا لأ؟ قولولي رأيكم في الكومنتات.
ما تنسوش تعملوا لايك للقصة عشان توصل لأكبر عدد منك، واستنونا في تسلم جدا.